تعالي اقولك على كام حاجة لما بجهزهم عندي في المطبخ بينجزوا معايا وقت الوقفة في المطبخ جدا جدا. بس قبل ما ابدأ الفيديو بتاعي نصلي ونسلم على رسولنا الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ونقول بسم الله. اول حاجة عندي بعمل الطحينة الخام في البيت. عندي هنا كوبايتين من السمسم المحمص، هحطهم كده في صينية. ادي اول كوباية وادي تاني كوباية. انا هنا ما كملتش معايا كوبايه كامله قوي بس مفيش اي مشكله. تمام، هنزل عليهم بقى بنص كوبايه كده من الدقيق الابيض. انا ما بحبش اكتر فيها الدقيق قوي عشان برضو احس بطعم السمسم، ما يبقاش باكل دقيق وخلاص. كمان رشه من الملح وهديهم كده تقليبه. بعدين هرفعهم بقى على النار كده. انا عايزه المكونات دي بس تسخن، مش عايزاها تتحمص ولا اي حاجه، لان عندي سمسم متحمص. عايزاهم بس يسخنوا كده عشان يسهل عليا طحنهم في المطحنة بتاعت الخلاط. تمام، هاخده بقى هنا بعد ما سخن وهو سخن كده، هاخده على مطحنة الخلاط، مطحنة الخلاط العادية الموجودة عندنا في كل بيت. هعبي كده مطحنة الخلاط بتاعتي وهبتدي ان انا اطحنه ناعم جدا. تمام، مش شرط ان انا اوصله ان هو يبقى عجينة او عجينة سايلة، لانه كده كده انا هحطه عندي في دورق الخلاط وهيمر بعملية طحن تانية. تمام كده، هنا كان الطحن معايا زي ما انتوا شايفين، الطحن معايا ناعم جدا كده. تمام، هبتدي بقى افضيه كده في بول عندي وهعمل باقي الكمية. عملت كده باقي الكمية بتاعتي وهبتدي اجيب عندي دورق الخلاط وهحط فيه كوباية من الزيت، زيت نباتي عادي خالص. تمام، ما يكونش طبعا ليه اي ريحة غير مستحبة. هضرب الزيت الاول لوحده كده لغاية لما يبقى لونه مبيض كده شوية. تمام، هنزل بقى عليها بخليط السمسم المطحون والدقيق كله كده، وهبتدي ان انا اضربهم لغاية لما الطحينة بتاعتي تنعم تماما زي ما انتوا شفتوا كده. هجيب بقى عندي برطمان يكون نضيف ومعقم مفهوش ولا نقطة مية، واصب الطحينة بتاعتي فيه. هي طبعا هنا سايلة لانها لسه سخنة من مطرح ضربها في الخلاط. شايفين قوامها ناعمة جدا جدا، حلوة جدا جدا، انضف كتير من بتاعة بره. هسيبها بقى لغاية لما تبرد تماما، بعدين اغطيها واشيلها عندي في رف المطبخ او دولاب المطبخ واستخدمها في اي وقت. تاني حاجة بحب ان هي تبقى دايما موجودة عندي، وحقيقي حقيقي دي بقى بتنجز معايا الوقت جدا، هي الخضرة. بجيب كمية خضرة من كل نوع، يعني مثلا شبت، بقدونس، كزبرة، نعناع، وكمان الجرجير، بس ما كنتش جايبه المره دي جرجير. وبنقيهم كده بالواحده او بالعود، بعدين بغسلهم كويس جدا تحت الميه الجاريه. بعدين بربط كل نوع بالربطه اللي هي بتبقى جايه معاه، بس طبعا بكون غسلتها كويس جدا. بربط كل نوع كده بالربطه احطهم في بوله كبيره عندي بحيث الميه تغطيهم. بعدين انزل عليهم بربع كوبايه من الخل واسيبهم منقوعين في الميه المخلي دي حوالي ربع ساعه. تمام، بعد الربع ساعة بصفيهم كده واحطهم على مصفى، وبعدين اسيبهم يصفوا اي مية فيها، وبعدين بشتغل بيهم. اول حاجة اخدت النعناع اللي موجود عندي، مسكته كده ربطته باستك فلوس، بعدين علقته عندي في المطبخ. طبعا بعد ما صفى كل المية اللي فيه، وعلقته عندي في المطبخ لغاية لما ينشف تماما. بعلقه في مكان بعيد عن البوتاجاز وعن اي سخونية خالص. تمام، انا ما بحبش احطه في البلكونة عشان خاطر الحشرات وكده. تاني حاجة الشبت، مسكته كده قطعته زي ما انتوا شفتوا، وبعبيه برضو في كيس تلاجة كده وبفرده وبخرج منه اي هوا زي ما انتوا شايفين. تمام، بكتب عليه طبعا بكتب على الكيس ده ايه، عشان خاطر اي حاجة بتخش الفريزر بعد ما بتتجمد بتبقى كلها شبه بعضها. كتبت عليه كده زي ما انتوا شايفين. بعمل بقى في البقدونس والكزبرة نفس الحكاية.
هنا بجيب البقدونس بتاعي او الكزبرة واخد العيدان بتاعتهم، وكمان الشبت لو كان في عيدان برضو كنت هاخدها. باخد العيدان الاولانية كده اللي هي بعيدة عن الورق، ودي مش برميها خالص، بحطها برضو عندي كده في كيس في الفريزر وبسيبها تتجمد تماما وبسحب منها. بستخدمها في ايه بقى؟ بستخدمها لسلق الطيور او اللحوم، بتدي ريحة حلوة جدا جدا حقيقي. يعني بدل ما بنرميهم بنستفاد بيهم بالحركة دي. تمام. وبستخدمهم وهم مجمدين، مش بسيبهم يفكوا ولا اي حاجة، لان دايما الروايح بحسها موجودة اكتر في العيدان مش في الورق. اكتر حاجة يعني بتبقى موجودة في العيدان. كمان بحطها تحت يعني زي ارضية كده للمحشي المشكل، بتدي ريحة حلوة جدا، بدل بقى ما احط طماطم وبصل وفلفل وهدر خضار، والخضار ده في الاخر بيترمي. فبحط احسن عيدان خضرة، وبعد ما بيستوي المحشي بتاعي بتخلص منها تماما. قطعت كده البقدونس بتاعي وابتديت ان انا اعبيه كده في كيس، وبططت برضو الكيس وخرجت منه اي هوا. نفس الكلام في الكزبرة، قطعته وبعدين حطيته في كيس وبططت الكيس وخرجت منه اي هوا. وبكده اكون عملت الخضرة بتاعتي كلها. هكتب عليهم برضو عشان لما يخشوا الفريزر ابقى عارفة ده من ده، وبسحب منهم برضو وهم مجمدين. واكيد انا استخدمتهم في فيديوهات كتيرة معاكو على مدار الفيديوهات بتاعتي كلها. دي بقى لرابع نوع وهو النعناع بتاعي. هنا كان عدى عليه حوالي يومين او 3 ايام وكان نشف معايا تماما. هشيل بقى منه الاستيك اللي كنت ربطاه بيه زي ما انتوا شايفين كده. تمام. وهبتدي بقى امسك العود كده وامشي بيه عكس الاتجاه بتاعه، يعني مثلا هو لتحت انا بسحب لفوق، اسحب الورق منه لفوق، هتلاقي الورق بيخرج معاكي بكل سهولة. هنا هتخلص بقى من العيدان. تمام. بعدين هاخد النعناع بتاعي كده اعبيه في علبة واستخدمه. بحب بقى استخدمه للشاي، لسلطة الزبادي، لأي حاجة، لاني بصراحة مش بحب اشتريه من بره لاني مش ببقى ضمناه. تمام. هعبيه كده في علبة واغطي العلبة بتاعتي واحطها عندي في الدولاب. تالت حاجة بقى هنا معايا وهي الشعرية. بحب اجيب كده اي كمية موجودة عندي من الشعرية واحمرها زي ما انتوا شايفين لغاية لما تاخد اللون الذهبي، واسيبها لغاية لما تبرد تماما تماما. بعدين اعبيها عندي في برطمان. البرطمان بتاعي كان كبير شوية بس هو اللي كان متاح عندي وقتها. كانت بردت هنا بقى معايا الشعرية بتاعتي. هبتدي ان انا اعبيها كده زي ما انتوا شايفين واحطها برضو عندي في رف الدولاب. ما بيحصل لهاش اي حاجة. لو انتي خايفة حطيها في التلاجة، بس انا عندي بقالي سنين بعمل الحركة دي وبحطها في الدولاب مش بيحصل لها حاجة. احبكم في الله، مع السلامة.